نلعب الكوشتينة الأولاد يعاينوا لينا عد البورة بور تنشينا والعرس ما في. يا أخي صباح جميل يا أخ بيلونك، يا أخبارك؟ سلام، صباح مصبح بصباحات الورود والفل. يا سلام أنت كلك تفاؤل. لا دقيقة بمناسبة التفاؤل دي، رأيك شنو أنزل لك الطوطة حبة؟ يا سلام والله يا أخي الطوطحانية سمحة، لكن أقول لك حاجة أي يا أخي خليك من الطوطحانية، أنت بتطوطح يومي على الله. أيوة. يا أخي أنت 24 ساعة قاعد عاطل وما عندك موضوع يا أخي والله أنت لا اسمع، أنا أعترض، ما تقول لي ما عندك موضوع، بس ده ما نوع من الموضوعية. البلد بقت محتاج موضوع فيه بزنس، فيه كاشات. الموضوع شنو؟ حيانا انا عارف اجيب التايم بتاعك، كيف اسمع كلامي؟ أيوة. انا حامل لك مكتب بتاع شلاقه للارتباطات الزوجيه على الفيسبوك. شغل مأذون ولا شنو؟ يا اخي مازن بتاع شنو يا اخي؟ انت صورة الحمد ما حافظها يا دي شلاقه. حقيقة. اسمع كلامي، انت حتعمل صفحه في الفيسبوك. عد البورة بور تنشينا وعرس ما في. يا بنات عرس ما في. الحمد لله. كويسة؟ كيف يا بنات؟ تسلمي. عاد لكن البورة بورة شينا خلاص. كيف يا بنات أمي؟ بخير والله. انت كيف؟ عندي لكم الحل. أها انتوا من زمن البنات اللي بيعرسوهم من أول مرة يجوا يخطبوهم كده يوافقوا. خطوبة أولى، خطوبة ثانية، الثالثة، حتى بعد ذاك الناس تسمع بيك اختي خطبتي، وبعد ذاك بيجيك العريس التمام الكارب. دقيقة يا أختي أنا ما فاهمة. شلاقة للخطوبات الطلس. فاض بي عديل. دقيقة شلاقة للخطوبات الطلس دي شنو؟ 200,000 بس. يا عوض شفت وقعتي الحارة دي كلها سببت لي فوق ده، لأنه شغلتك كلها شغلة بتاع السلفقة وأكل مال اليتيم ساكت. البنات ديل ما غلابه ومساكين. الوحده لما تيجي تتقدم ليها أها ترفع من معنوياتها. أنا فهمت كلامك، ايوه يعني معنى كلامك أنا مش عارف علينا السكور. يا سلام انت كده جيت في التايم. وخبر ينتشر في الحلة فلانة جاها عريس وخطبها وهي قالت ما دايره. بالضبط كده، وانت تشيل شنو؟ ايوه 200,000 يا سلام. وانا اشيل منك اتفقنا. 100,000. اتفقنا عادي. عادي. خلينا سمعت نختلف. كلامكم ده كله، ولي منكم هعمل لكم اعلان في جروبات الفيسبوك والواتساب. يا سلام يا الدرديري، احلى كلام. فكرتك سمحة جدا جدا. والله الدردير انا ما بريدك. الجنازات انا ما بنريده، لكن دول بتاع شلقة وعولة وجايها الشغل. كيف الكلام ده؟ كيف يعني؟ فاطمة تخطب ما تكلمني كمان؟ ده كلام شنو ده؟ ده كلام شنو؟ فاطمة مالك يا حبيبتي؟ تمام والله. ده كلام شنو سمعته ده؟ مالك سمعت شو؟ تخطبي وما تكلميني؟ طبعا ده عامر ود عمي، والبركة في شلاقة جد قدم لي ورفضته. يا اختي بعد شلاقة جاك ود عمك طوالي جاته الغيرة والروح الشريرة مش كده؟ اي اديني رقم شلاقة ده. خلاص سجلي عندك. 09. طبعا يا اخواني، يعني انا جاي يعني لبيتكم وما شاء الله، يعني انا شفتها وعجبتني لما ما تفهموني كده، يعني انا قصدي يعني انا جاي لخطوبه. نحن ما ناس خطوبه. لا يعني ما هو قبل التعارف والخطوبه، يعني انا اساسا جاي ازوج على سنه الله ورسوله. طبعا يعني اول حاجه لازم يكون في تعارف وكذا. نحن تعارف ما عندنا. قوم امشي نادي المأذون. دقيقتين بس اجيب لكم المأذون وبيشهدوا كمان. يا شاب يا حاج يا شاب، اخوانا يا جماعه ايش كده؟ ما ممكن انتوا ما فهمتوا كلامي. انا قصدي احنا اساسا ده شغل بتاع انا طبعا ما العريس، انا اساسا انا عريس الفيسبوك. عريس فيسبوك؟ اي انت عريس فيسبوك؟ اي علي طلعت تنشيطك علينا. انت ما تفهمني غلط، انا عريس فيسبوك. عريس فيسبوك؟ اي علي طلعت تنشيطك علينا. اخوانا ما تفهموني غلط، انا ما العريس الاساسي، انا ارزل عريس فيسبوك. عريس فيسبوك؟ اي علي طلعت تنشيطك علينا. لما يعني هو انا اصلا جاي مقدم على سنه الله ورسوله. اي ولكن برضه لازم يكون في تعارف وخطوبه وكده. انا ما عندي
ضحكة ونص وجعة. الاسم جه من فرحتنا في بلدنا رغم وجعتنا. حاولنا نطرح قضايانا بشكل مختلف. قلنا في كل مرة نتناول قضية، في كل حلقة يكون في ضحكة لكن نص وجعة. محتوانا بسيط، إنتاجنا كان إنتاج شخصي. تعبنا وفترنا شقينا عشان نحاول نقدم شي بسيط في رمضان ونحن من داخل كرري، أرض الصمود، أرض الانتصارات. فرقت ليالي الكوميديا ضحكة في الزمن الصعب.